انتبه، يقول انا اعرف راح يلزموني. إيه؟ يعني هذا الطريق هو طريق قصير. طريق قصير. يعني ما له حبل طويل. بعد هي اجابه شافيه. كلنا حاسين بهذا، مو بس. طيب. إيه. يعني نعم، اجابه حلوه. بس للاسف يكون اي. متاخر. اي، للاسف. اي، هو اعطيتهم راس الخيط. الشيخ بعد اجابه كلش حلوه، يقول انا اعرف راح يلزموني. شنو من اجابه تنقذ الموقف؟ خليك الاجابة صحيحه. شنو اللي ينقذه وهو يحس راح يقبضونه؟ شنو اللي ينقذه؟ اي. تنعم. واحد صحيح، بدينا هسه بداية الطريق. يا سيدي، مثل ما تقول بهاي ولا بجوز بغيرها. وهي شكو اكثر من كارثة هذه. كارثة. بعد يعني اكو فرصة. اي، انتم جاوبوا. بدي ايش؟ اي، فرصة ثانية. اي، بعد انتبه، جاوب. اي، رحمه الله، مشكلة هاي، انت تعرف رحمه الله، ليش اتجهت لهالطريق الاعوج؟ بعد اجابه. طريق غلط. طريق غلط، صحيح، هاي ثاني اجابه. بعد اي. امتناع عن اصدقاء السوء. الامتناع، هاي ثلاثة. تفضل تفضل. بعد اكو اجابه حلوة كلش، يقول انا لا تغلط، انت كلها يمك. اي. ايه، نعم، ايه، جاوب جاوب، مو تلتفت، انت مثل نفسك، قوم انت، قوم قوم، ايه، جاوب، قوم. شنو هو؟ جات لسانك طويل من تحصل مخدرات تدخنها وتاذي عائلتك؟ متزوج انت ولا لا؟ ما متزوج، يعني شوفوا هاي واحدة من اضراره. حياته الزوجية بدا يكبر وهو بسجن الاحياء. بعد اكو اجابه وننهي. يعني استاذ. التوبة، التوبة. التوبة. هدية النفس. راح اكملها. اللي هو شكرا. بروفيسور الدكتور اللي هو اليوم درسنا نهج التائبين. احسنت. ما شاء الله، شوف اصبح شوف ترابط شلون بينه وبين محاضرة الدكتور. شوفوا شوفوا شلون ترابط. بامكانه يروح الضباط المخدرات يقول لهم انا اريد اكفر عن سيئاتي قبل يكبرون. هاي فرصتك. صح ولا لا؟ بامكانك تروح المصحة الفيحاء او اي مصحة باي محافظة تقول لهم اريد اتعالج. هاي اثنين. جاوبني، منو جاوبني؟ قلت له صحيح. انت قوم. بامكانه شنو؟ يتوب. مو صحيح؟ عندك ثلاث اجابات تنقذ بها نفسك. صح ولا لا؟ يلا. تفضل. شكرا.